السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي أينما كنتم، حياكم الله وطيب الله أوقاتكم في كل خير وبركة. بداية نهنئ العالم الإسلامي ومراجعنا العظام بذكرى ولادة أئمة الأطهار، أئمة أهل البيت عليهم السلام، مولد الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه وأهل بيته الأطهار. طبعا مثل ما جاي تشوفون الصورة اللي جاي أصورها، اللي هو صورة القمر في منتصف الدائرة، هذا طبعا في كربلاء. الآن الساعة تقريبا الساعة 12:10 في منتصف الليل، يعني باعتبار بدينا هسه احنا باليوم الثاني. مثل ما جاي يشوفون هذا يصير انعكاس بالغيوم، غيوم خفيفة والقمر متكامل، فيصير هذه الدائرة البيضاء. طبعا البعض ينتظر الفرصة حتى ينشرون، يقولون هاي الدائرة هي تابعة للدوائر اللي صارت مع الحيوانات التي تدور حول نفسها، وهذه علامات زين، والنمل الذي يدور حول نفسه والأغنام وغيرها وغيرها. هي ظاهرة جدا يعني اعتيادية. مثل ما جاي يشوفون هسه راحت، حاليا راحت، اختفت الغيوم، صارت كثافة غيوم، فبقى شيء قليل من هذا اللون. انا صورت هذا الفيديو لان ادري راح يجون جماعه يصورون وينشرون يقولون معجزه صارت، واهل البيت ما محتاجين المعاجز لان هم اساسا معجزه. تحياتي لكم.